السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. إذا نشوفوا التمرين رقم 3 شنو تيقول. هو يتعلق بإشارة عدد جذري لو سين دان نومبر غاسيونيل. إذا شفنا في الدرس لابارتي لو سين دان نومبر غاسيونيل. شنو لا كيسيون؟ ديتيرمين لو سين دي نومبر غاسيونيل سويفون. حنا غادي نشوفوا لي نومبر هنا. أولا نذكروا بالقاعدة A sur B est un nombre rationnel si les nombres A et B ont le même signe, c'est-à-dire A positif et B et le nombre B positif, ou bien le nombre A est un nombre négatif et B est un nombre négatif. Donc le nombre A sur B, donc le nombre A sur B est un nombre بوزيتيف. إذا الحالة الأولى إلا كان العددين أو B عندهم نفس الإشارة، إما A موجب و B موجب، أو لا A سالب و B عدد سالب. إذا في هذه الحالة تيكون عندي هذا لو نومبر غاسيونيل سي ان نومبر بوزيتيف. إلا كان عندهم إشارتان مختلفتان، باغ اكزومبل A est un nombre positif et B est un nombre négatif، ou bien A est un nombre négatif et B un nombre positif. فهاد لو كان هادي تيكون عندي لو نومبر راسيونيل est un nombre négatif، عدد سالب. هنا عدد موجب، هنا عدد سالب. إذا إلا لقيت العدد الفوق A موجب والتحت موجب أو لا سالب سالب غتعطيني راه العدد كله تعتبر عدد موجب. وإلا كان عندهم إشارتان مختلفتان زائد مع ناقص أو لا ناقص مع زائد، راه تيكون العدد A على B تيكون عدد سالب. إذا بالنسبة للأعداد اللي غادي نشوفو، إذا عندي 3 على 4. إذا 3 كا هاد لو نومبر A est un nombre، أنا نكتب هنايا باش يبان لنا أكثر. إذا هذا سي un nombre positif، هذا سي un nombre positif. Alors le quotient c'est-à-dire le nombre rationnel est un nombre positif. واضحة. moins 2 sur 5. Moins 2 sur 5. Moins 2 c'est un nombre négatif et 5 c'est un nombre positif. Donc un nombre négatif divisé par un nombre positif, le quotient est un nombre négatif. 7 sur moins 12. 7 c'est un nombre positif. Moins 2 c'est un nombre négatif. Donc le quotient est un nombre négatif. Moins 20 sur 50. إذا عندي moins، عندي بحال هكا باش نوضح الأحسن. إذا عندي moins c'est un nombre positif و 50 c'est un nombre positif. Donc le quotient بلا هاد لو سين moins، le quotient est un nombre positif. وملي كنزيد عليه هاد لو موان هادي كيولي لو نومبر نيجاتيف. إذا إلا حيدتها راه تيعطيني ان نومبر بوزيتيف، وإلا زدت موان تيعطيني ان نومبر نيجاتيف. إذا هذا لو نومبر نيجاتيف. هنا عندي نحيد هاد لو موان حتى الاخر وندخلها. إذا عندي موان، عندي بوزيتيف على بوزيتيف غتعطيني بوزيتيف، ومع هاد لو موان غيولي لو نومبر نيجاتيف، ومن ندخل هاد الموان هادي غيولي بوزيتيف. إذا هاد لو نومبر راه سي ان نومبر بوزيتيف. moins 6. إذا هاد لو نومبر نيجاتيف، ومن ندخل معاه يولي بوزيتيف. هادي أصلا راه هي من نحيد الأقواس راه هي بلس 6. إذا هذا سي ان نومبر بوزيتيف. ندوزو العدد الموالي. إذا شنو عندي moins 2 sur moins 5 لو تو، وعندي هنايا بريسيدي باغ لو سين موان. عندي moins 2 sur moins 5 c'est un nombre positif. moins 2 sur moins 5 c'est un nombre positif حسب القاعدة اللي شفنا. إذا بوزيتيف غتدخل مع موان غيولي سي ان نومبر نيجاتيف. عندي moins 2 sur moins 3. إذا إلا درت بحال هكذا باش تبان ليا أكثر غنحيد هاد لو موان هادي، غتبان ليا هاد موان سي ان 2 سي ان نومبر بوزيتيف و moins 3 c'est un nombre négatif. Donc le quotient 2 sur moins 3 c'est un nombre négatif، عدد سالب. إذا عدد سالب مع الموان غيولي ان نومبر
بوزيتيف. هذا سي ان نومبر بوزيتيف. عندي 0 sur moins 4. اذا هاد لو نومبر موان 4، ولكن هاد لو موان هاد 0 هذا ما نقدر نقول لا نومبر بوزيتيف ولا نومبر نيجاتيف. اذا في هذه الحاله باش غادي نجاوب، لان هاد اذا بلا ما ندخلوا في التفاصيل، لان كاين مجموعه من التفاصيل واش فعلا نقولوا عدد سالب وموجب ولا فلا. اذا حنا في هذا المستوى باش نخرجوا من جميع الاشكالات غنقولوا هاد لو نومبر 0 sur 4 هي نورمالمون هو 0. اذا غنكتب هنايا هذا سي ان نومبر نول. هذا سي ان نومبر نول، ما نكتب لا بوزيتيف لا نيجاتيف، حيت هاد العدد صفر هو الا كنا كنشوفوا راه تنحسبوه مع الاعداد الموجبه وفي نفس الوقت كنحسبوه مع الاعداد السالبه. اذا كنت غنحط نكتب الاعداد الموجبه راه نكتب 0 2 3 5 وهكذا، وإلا كنت نكتب الاعداد السالبه راه نقدر نكتب موان 5 موان 3 ونكتب 0 سوا معها. اذا 0 راه سي ان نومبر بوزيتيف اي نيجاتيف او ميم طون. اذا هنا باش نخرج انا من الاشكال غنكتب سي ان نومبر نول. اذا هنا عندي هاد لو نومبر هذا على 150. اذا هذا بالنسبه لي انا راه سي ان نومبر بوزيتيف، وموان 20 سي ان نومبر بوزيتيف. عندي موان 20 نيجاتيف ومع موان تولي بوزيتيف. اذا عندنا هنايا ان كوسيون دو دو نومبر بوزيتيف، دونك لو كوسيون est un nombre positif. اذا نكونوا تكملنا التمرين ديالنا.